السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى من السويداء والأعماق، ملء الجنان والأعماق، على نعمه الغداق وآلائه الفياضة باتفاق، فحمداً للإله بإثر حمد على فضل تكاثر في ازدياد، وشكراً للإله بكل وقت نروم ثوابه يوم التنادي. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تزكي الروح بالبكور والإشراق. وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدًا عبد الله ورسوله، أرسل بأعظم شرعة طبق سناها الآماد والآفاق، بأبي هو وأمي زكي المحتدي والأعراق، صلى الله عليه، رغب في الوفاق وحذر من الطلاق، وعلى آله الطيبين الطاهرين العارجين إلى المعالي في تنافس واستباق، وصحبه الأولى هبوا للإصلاح على بصيرة وانطلاق، والتابعين ومن تبعهم بإحسان يرجو الجنان من المنعم الخلاق، وسلم تسليماً طاب وتزكى وراق. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن تقواه أعظم ميثاق، والنور الوضاء في الظلم الصفاق، من اعتصم بها فاز وأفلح وفاق، وذاق من السعادة ويم الله أهنأ مذاق. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالاً كثيراً ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيباً. أيها المسلمون، في ملتهب القضايا الاجتماعية اليومية والمشكلات الأسرية العالمية تتبدى قضية مهمة، قضية عالجتها الشريعة الغراء بأروع أنموذج وأبدع مثال، قضية لا يتولى حلها إلا الأفذاذ من الرجال والحكماء من راجح الصفات والخلال، قضية شهد لها الواقع بأنها تجعل شم البيوت بلاقع، تورث الأسف والأرق والأنكاد والحرق، تسوق إلى الأسر سحب الفراق والغم وزعازع الشتات والهم. كم فرقت من جموع وأذرفت من دموع، كم أيمت من نساء وشتتت من أبناء، حولت كثيراً من عامر البيوت ونظيم الأسر إلى سعير لا يطاق. إنها يا رعاكم الله قضية الطلاق ومعضلة الفراق، والله المستعان. وها نحن نذكر بقضايا الطلاق بدموع الأحداق، سائلين الله لكل زوجين الوفاق والاتفاق ومجافاة الفراق والطلاق. أمة الإسلام، لقد كثر الطلاق في المجتمعات والآفاق، واستخف به أقوام لأيسر الأسباب. قال تعالى محذراً من التعجل في الطلاق: وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه، لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. معاشر الأزواج والزوجات، الزوجان شريكان كريمان، وأصلان في الأسرة أمينان، جعل الله بينهما مودة ورحمة لتدوم العلاقة وتزهر وتستمر وتثمر، وليدوم في رحاب البيت الأنس والوفاق، ويرحل الخلف والشقاق.
لذلك سمى الإسلام بعقدة النكاح، إذ هي علاقة متينة بين أسرتين وميثاق غليظ بين زوجين. قال تعالى: وأخذن منكم ميثاقا غليظا. الله أكبر، إنه ميثاق غليظ، ليس من اليسير فصمه ولا من الهين فضه وقضمه. عباد الله، الإسلام نظام لكل أسرة ومنهاج لكل بيت، وقد جاء لإخماد أوار الطلاق ودحر شبحه العملاق كي ترفرف على الأسرة رايات الحب والإشفاق والحنان، وتشرق بينها شموس الوفاق والرحمة والإحسان. ترف على القسمات ابتسامة حانية وكلمات رقيقة ونظرات محسنة رفيقة ومشاعر فياضة يتقارضها الطرفان ويسعد بها الزوجان. يشمل ذلك قوله تعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. أيها المؤمنون، وليعلم الأزواج الأكارم والزوجات الكريمات أن السعادة تكمن بحسن المعاملة الصادقة المخلصة والمعاشرة الطيبة الصابرة. قال تعالى: وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. وقال صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. أمة الإسلام، وعلى الرغم مما حده الإسلام من معالم وأسس لإعلاء صرح الأسرة وحمايتها من المحن والمضائق والإحن ووبيل الطرائق، فإن البشر قد جبلوا على النبو والنقصان والخطأ والافتتان، ولكن أمثلهم وأكملهم التوابون الوقافون عند حدود الله تبارك وتعالى وحرماته. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. لذلك قد يعصف بالبيت الآمن السعيد عواصف وزعازع تجب الوفاق وتزرع الشتات. إخوة الإيمان، ومن معاقد الإصلاح في أمر الطلاق لإجلاء مدلهمات الكروب بين الحبيبة والمحبوب بعد توفيق علام الغيوب إسراج أنوار العقول الخبيرة الحكيمة لتمسك بأرسان العواطف الجارفة الأليمة، وذلك بإرسال الحكمين الكريمين من قبل أهل الزوجين، وأن يكون من الحصفاء المهرة الأذكياء البررة، فما أكثر الجماهر وأقل الماهر. قال تعالى: وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. وإن أفضى الإصلاح إلى النجح والفلاح فإنه لا يجوز للمرأة الإصرار على طلب الطلاق. قال عليه الصلاة والسلام: أيما امرأة سألت زوجها الطلاق من غير ما بأس فحرام عليها رائحة الجنة، فحرام عليها رائحة الجنة. رواه الإمام أحمد وأبو داود والترمذي والبيهقي والحاكم. أمة الإسلام، أيها الآباء، أيها الأزواج والزوجات، وقد يكون من العسير الحيلولة دون وقوع الطلاق والاصطلاء بشواظه الحراق، لأن حتمية الاستمرار دون الاستقرار ستكون مبعث شقاء وبوار وعناء ودمار. فإن الداء المر المرير الذي أباحه الإسلام بضوابطه هو الطلاق. قال جل اسمه: وإن يتفرقا يغني الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما. أيها المؤمنون، وإن الباحث في أسباب انتشار قضايا الطلاق لا يجد أن من أهمها وأعمها التقصير في معرفة الأحكام الشرعية وغياب التفاهم والحوار
وثقافة الأسر الزوجية وعدم الاستماع والإصغاء للآخر، ونبذ التوقف عن المكابرة والعناد والتشبث بالرأي الجانف والاستبداد، وإقصاء الشفافية والمصارحة، ونفاذ الاصطبار عند حدوث الزعازع وظهور التنازع، مع طلب المثالية في الأقوال